السلام عليكم، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير. اليوم في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نديكم معايا البلاد ديال الوالدة والوالد اللي هي مدينة تاونات. وهاد البلاصة هذه معروفة ديال الرياينه اللي ساكنين فيها الوالدة والوالد، الارض ديالنا اللي هي الرياينه والعماله هي تاونات. وغادي نوريكم ان شاء الله الجنانات ديال با، غادي نشارك معكم الخريجه اللي خرجنا قدام الدار. يعني خرجت مشيت عندهم غير يومين وما سخيتش بصراحة. واحد المنظر غزال، الطبيعة رائعة، الخير ديال سيدي ربي، الماء بارد. بالنسبة ديال الطريق منين مشينا تا هو درت ليه فيديو وباقا غادي نحطو لكم. مشينا ومن بعد ما وصلنا لدارنا تغدينا وارتاحينا، توصلت داك 6:30 ديال العشية، وعاد خرجنا مع الوالد بدا تيساريني انا ولادي الصغار مول الدار. شوفوا ما شاء الله، عرفتي دزنا على النشير الاول، النشير الثاني، الثالث، ما شاء الله اللهم بارك. هنايا كرموس كيحيدوها خضرة ملي تطيب صافي تيحطوها في النشير، تدوز يومين 3 ايام كتنشف. شوفوا تبارك الله غير وحده وحده ونقيه ما شاء الله اللهم بارك، كتشهي. عرفتي الحرارة يومين 3 ايام هي نشفات دغيا كتيباس. شوفوا الخير ديال سيدي ربي ما شاء الله، واللوين ديالها كي داير. صافي هنا من بعد ما فتنا النشير مشينا هنايا للبلاصه سميتها كنقولوا لها عيد بنا، يعني كل بلاصة وشنو السمية ديالها. تناخذ شجر شنو هنا جات تيعطيني زيتونه، حيد زيتونه، حيد الكرموس وكناكلها من الشجرة، كناكلها ما شاء الله. انا غادي نديكم معايا تسارو، دوزت واحد النهار زوين اللهم بارك. عرفتي الخضوريه والطبيعة زوينة هنايا في الدار. يعني هنايا خربقت الفيديو، هنايا في قلب الدار لداخل هذه الشجرة ديال البرقوق، هذه الشجرة ديال الرمان، كاينين في وسط الدار لداخل ما شاء الله. يعني صورت داكشي، ماشي صورت كلشي ولكني غير شوية وصافي. المهم كل حاجة صورت منها شوية. شوفوا تبارك الله الخير ديال سيدي ربي. حنايا غاديين العيد بنا تبارك الله. هذا الكرموس تيقولوا ليه الفاسي كحل، يعني كله كرموس. وشنو هي السمية ديالو؟ انا ما تنعرفش السمية ديالهم كلهم، كنعرف تقريبا 4 ديال الانواع ديال الكرموس السمية ديالهم. ملي كتقرب تطيب تيباس كتولي بحال هكا. انا كنحيدها من الشجرة وكناكلها بلا ما كنغسلها. شوفوا ما شاء الله كي دايرة، كتشهي وكتحمق، واحد الجو زوين. هذه البلاصة كنقولوا لها سميتها العرسه، والله حتى كنحيدها بحال هكا من الشجرة وتناكلها. شوفوا الخضوريه، الطبيعة غزاله. تسارينا وفوجنا، دوزت واحد اليومين غزاله ما شاء الله، ما سخيتش بصراحة. كنتمنى ان شاء الله نعاود نرجع لهنا. هاد العام تبارك الله الكرموشات موجودة، ولكن بالنسبة للعنب ما كاينش. هاد العام ما جاش، حنا لا جيراننا يعني ديك المنطقة كلها ما جاش فيها العنب هاد العام. بالنسبة للكرموس موجودة ولكن العنب ما كاينش. نتمنوا العام الجاي الخير ان شاء الله. تبارك الله. هنا كاين واحد عمي كيسقي العرسه ديالو، انا صورت ليه راسو. هاد البلاصة هادي سميتها بحال كيعيطوا لها العرسه. شوفوا تبارك الله كتشهي. والله حتى غادي كنصور وكنجني وتناكل. سمحوا لي شهيتكم الانواع ديال الكرموس ما شاء الله، والجو زوين. كنصور بالزربه ما عرفتش كيفاش، المهم كنصور لكم قبلوا عليا وصافي. تبارك الله الخير ديال سيدي ربي. تقريبا شي 7 سنين ما مشيت لهنايا للجبل. كنتمنى ان شاء الله العام الجاي نجي ان شاء الله، نجلس واحد السيمانة ولا 10 ايام. دابا مشيت غير يومين دغيا رجعت، عندي الخدمة ما يمكنش ليا نطول. شوفوا ما شاء الله، عرفتي شي كاين السك في شي حتى شحال من وحده تبارك الله كليت وما شبعت. نوريكم حتى الماء بارد طبيعي، يعني تا هو خرج غير من الحجر. صراحة منظر زوين اللي جا لهنا. عرفتي الجو ما شاء الله اللهم بارك، الجو غزال تبارك الله. الله هنايا حتى العشية تفرش وديك الصيف في الارض هنايا، عرفتي واحد الجو طبيعي، طبيعة غزاله. كاين الشجر ديال البرقوق، كاين ديال التوت، كاين ما شاء الله اللوز، كاين الخروب. المهم انا الكرموس هو اللي صورت. بالنسبة للخروب كانت صافي سالات، حيدوها. اللوز باقي، شوفوا تبارك الله. بقيت تبعه من شجرة لشجره، يعني ما سخيتش وعجبني داك المنظر، بقيت غير كنصور. هنا هبطت للعين، شوف الماء تبارك الله خرجين من الحجر طبيعي بارد بحال تقول في الثلاجة ما شاء الله. كتشرب منه الشهية كتحلك بلا ما دير الماء في الثلاجة، بارد ما شاء الله، اللهم بارك. صافي هنا ما دزنا العرسه، مشينا لعيد بنا، درنا في عيد بنا مزيان. شوف الخير ديال سيدي ربي. حتى انا ما صورتش مزيان، ما مولفاش انا كنصور، مولفه بنتي اللي كتصور ليا ما كانتش معايا. شوف هنا ياسمين غادية وخايفة بالي طيح. حتى الزيتون تبارك الله الا كمل عليه الله، كاين هذا العام موجود. هو با الحبيب الله يخليه ليا يا ربي ويخلي لكم والديكم. تبارك الله، حتى والله حتى هذا المنظر الى غزال في الصراحة. ما كرهتش ندوز هنا شهر، ولكن الغالب الله. كنسالي بالشجرة وكنرجع للشجره. هذا الكرموس كاين في هذه البلاصة سميتها عيد بنا، يعني كل بلاصة واش مسمينها عيد بنا. وهذا الكرموس تيقولوا ليه هذا الحمري، عرفتي اللذة ديالو غزال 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 بزاف، ماشي شوية، عرفتي حلو فيه واحد المذاق كيحمق تبارك الله ما شاء الله. حيت نصور بيد وحده وتنوريكم بيد وحده ثانية. يا ربي تخلي لي والديا وتحفظهم يا ربي، يا ربي لا تحرمني منهم، وتخلي لكم والديكم. با مسكين غادي معايا تيدير ليا خاطري، قلت ليه با بغيت نمشي نصور، ما قالش ليا لا يلا نمشي معاكم لا بغيتي. صافي بدا كيورينا في الشجر ديالو، جنا الناس ديالو تبارك الله اللهم بارك. هذا الحمري زوين، هذا الكرموس لذيذ الصراحة، اللذة ديالو عجيبة مختلفة على الكرموس الاخر. انا غادي نوريكم هذا المنظر بعيد من كل بلاصة وشنو سميتها. كنت يقولوا لك في الدار بالسواحل، الخندق باللاط، مردبنا، عرفتي واحد السميات عجيبين ما شاء الله. وهاد الشجر كيبان لكم الخضوريه كل وحده وباش عامرة ما شاء الله، كل وحده وشنو فيها. شوف تبارك الله. شوف هذا صغير تبارك الله، والكرامس اللي هاز ما شاء الله. نتمنى ان شاء الله نعاود نرجع ونصور لكم بزاف ديال الحوايج هنايا في الولاد. كاين ما يتشاف الصراحة في الجبل من الخير ديال سيدي ربي، وداكشي طبيعي وكاين ما يتشاف. وكنتمنى مع سيدي ربي يخلي ليا والديا اللي نبقى نمشي عندهم باش نزورهم ويزوروني. شوفوا الجبال تبارك الله، هنا كاين الزيتون، انا صورت لكم الزيتون غيوجد ان شاء الله من هنا ان شاء الله لشهر 11 عاد يوجد تبارك الله. الا خلاه سيد ربي ما طاحش. كان هاد العام حتى هو الزيتون موجود، الخير ديال سيد ربي. شوفوا تبارك الله اللهم بارك ما شاء الله ما شاء الله خير. هنايا كاين غير الجبل، وهنايا التقار، عرفتي كل واحد شاد تقارو، والناس مزيانين مؤدبين وداخلين سوق راسهم يعني، وما كاينش التلوث يعني، الجو طبيعي نقي صراحة، داكشي كيحمق صراحة والله. غادية مع با وغادي وحنا تابعينه وانا فرحانة ما شاء الله. يا ربي تحفظوا ليا. بارك الله اللهم بارك. جاد عجبك الجبل؟ شني عجبك ولا ما عجبكش؟ زوين ولا خايب؟ زوين. شنو اللي عجبك فيه؟ شوف هنا شنو هذا. هنايا حشاكم تصورتي مع الحمار. قال لك الحمار في الاول خاف منه ومن بعد تصور معاه. هذا الزيت والخير ديال سيدي ربي، خير ما شاء الله. جاد عجبو الحال، جالس كيجري حتى هو. ومن هاد الفرنه اللي كاين الناس اللي عارفين هادي اللي ما عارفينهاش، ديال الفرنه فين تيطيب الخبز بالعواد. الخبز كيجي الخبز ديالو كيحمق. كنت شاركت معكم واحد العام، كنت مشيت درت الخبز فيها. هاد البلاصة هادي اللي تنصور فيها حتى هي سميتها تيقولوا لها الواطيه، يعني كل بلاصة شنو سميتها. الا بغيت نصور كلشي خصني واحد السيمانة ولا 10 يوم ما نكملش. تبارك الله كاين ما يتشاف، كلشي زوين، كلشي غزال، كلشي bio. وان شاء الله كنتمنى طول العمر نعاود نرجع هنا ونصور معكم بزاف ديال الحوايج. هنا كاين هاد البلاصة اللي تيقولوا ليها دايرة فيها النادر، دايرين فيها التبان. مشيت كنصور، بقيت انا تا قد المغرب عاد رجعنا للدار. تبارك الله ما شاء الله. شوفوا هذا تبارك الله شحال فيها ديال الكرامس. غير التليفون بصراحة اللي ما تيصورش مزيان، ما تيعطيش حق التصاور. كان التليفون هنايا عياليه، ماشي حتى التليفون عندي عادي، يعني اللي بغيت نقضي به. وجيت قلت جيت اللهم نصور. هي شوية كندوز للبلاصه اللي فيها الزيتون، شوية تنمشي تلقى الكرموس عاوتاني كنصورو. المهم عجبني هذا المنظر ما شاء الله، ما كرهتش نديكم معايا كاملين ونعرض عليكم كاملين. كنقول لكم مرحبا بكم كاملين في البلاد ديال الوالد. كاين ما يتشاف، كاين اتساع، كاين الخير ديال سيدي ربي كله. هنا الناس ديال تاونات ما شاء الله، الله يكثر خيرهم. بعدا كيرحبوا بالبراني وكيفرحوا بالناس، قلبهم كبير، الناس ظريفين متواضعين، قلبهم شبعان. بصراحة كنتلاقى غير مع الجيران والله ما سخيت بهم، العائلة وكلشي ما شاء الله تبارك الله. عرفتي الناس شنو نقول لك، الخير ديال سيدي ربي. انت كتشوفي هادشي بصراحة كليت وقلت ما كليت وما شبعتش بصراحة. هادشي كيحمق ما شاء الله. ديال الشجر ديال الخروب، هذا الخروب كانوا جناوه لا على منظر. عجبك يا جاد الجبل؟ عجبك؟ قولي شنو عجبك يا ولدي؟ الحمار. صافي الحمار صافي، نعاود نديك عاوتاني. تبارك الله. هنايا صورت واحد النادر ديال واحد من العائلة دايرين حتى العسل الحر، وخفت من النحل، بغيت نصور داكشي ديال البلاصة ديال النحل وخفت منها، بديت نصور هنايا غير من البعيد شوية. انا هاد البلاصة ديالي دايرين فيها النحل مغطيينه، بغيت نصورو لكن خفت. صافي من بعد ما كملت داكشي كله رجعنا عاوتاني للنشير، النشير الثالث. تبارك الله. الناس الذي عمرتها ليا الوالدة ديتها معايا، عزلات ليا داك الليابسه كلها ديتها معايا. انا هادي يلاه نشروها بدات كتنشف. انا مشيت لواحد الجبل بديت كنصور هنايا لتحت، الجيران ديالنا هنا ساكنين هنا، الجيران ديال الوالدة والوالد. شوفوا على منظر كيفاش داير. انايا الطريق بغينا باش نمشيو للعين باش نسقي على الدار، جبنا الماء. والسما كي صافية ما شاء الله، والخضوريه في الارض، واحد المنظر غزال والثقيل. مشيت للبلاد هنا بحال ما عرفتش فين مشيت. بالنسبة لي انا البلاد ديالنا ما شنو نقول لك، واخا نعيا ما نشكر فيها بصراحة، الشكر قليل في الحق ديالها، غزاله. صافي من بعد ما سالينا وكملنا وجا هنايا الصباح، يعني ما صورتش اللقطات وداكشي في الدار كله، صافي صورت غير الطريق وفين تسارينا وصافي. صافي من هنايا راجعين بحالنا. هنايا مول الدار كيتسنانا في الطوموبيل، وطلعت معايا طالعه هنايا باش انا الوالدة كنصور من هنايا، قلت لها نمشي على رجلينا شوية. الله على منظر كي داير، اللهم بارك. الله، شوف الجبال كي دايرين، هاد الجبل كلهم دوزنا من الطريق ديالهم بالطوموبيل. يعني كاينه الطريق صعيبة شوية ملي كنقربوا حتى الدار، وانما واخا هكاك ربي كبير. الله، اللهم بارك، اللهم بارك، اللهم بارك، اللهم بارك على منظر. ما صورتش اللوز، ما صورتش الخروب، بزاف ديال الحوايج ما صورتهمش. شوف على مناظر كي دايرين ما شاء الله، اللهم بارك. صافي، ومن بعد صورت شوية منين كنا راجعين. صورت واحد العين تيقولوا لها عين، هي جاية سميتها ما عقلت على السمية، نحطها لكم في الفيديو قصير باش نقول لكم السمية ديالها. هذا الماء خارج من الجبل، يعني خارج من الحجر طبيعي. شوفوا ما شاء الله داروا له هنايا التيوات باش كيسقيو العرسه، باش كيسقيو الشجر ديالهم، كيسقيو داكشي النعناع ديالهم والربيع، داكشي الخير اللي عندهم. واحد الماء بارد. غادي نوريكم واحد الجبل، هذيك كنا خرجنا من دارنا غاديين بحالنا، تطلع هنايا في الطريجات وكاين واحد المنظر زوين تبارك الله. تيقولوا لي يمكن سميتها بكناله ديال عين مديونه، كاينه مكتوبة في حدا الماء. شوفوا الماء منين خارج من تحت الحجر، سبحان الله العظيم. بكناله ديال عين مديونه، ها هو كما كتشوفوا عنصار بكناله. وغادي نحط لكم ان شاء الله فيديوهات زوينين بزاف، غير تسناوني و les shorts. وبسلامه، نتلاقاو فيديوهات جداد، بالصحة والراحة. عمرتي بيدوزه دابا صافي تغسلتي ما شاء الله.